حلب سبا معك إلى الموت، يا حلب سبا معك إلى الموت، يا حلب سبا معك إلى الموت، يا دوما سبا معك إلى الموت، يا دوما سبا معك إلى الموت، يا حلب دوما معك إلى الموت، يا حلب دوما معك إلى الموت، يا حلب الغوطة معك إلى الموت، يا حلب غوطة معك إلى الموت، يا درعا الغوطة معك إلى الموت، يا درعا الغوطة معك إلى الموت، يا إدلب الغوطة معك إلى الموت، يا إدلب الغوطة معك. بدنا عالشام، بدنا عالشام، اللي ما بده يفتح جبهات عالشام يترك لغيره. نحن بدنا الشام، نحن بدنا عالشام، ما بدنا المشرق. الغوطة راحت، لا يفوت علينا النظام. حوشنا صغيرة تروح، نحن قاعدين نايمين ببيوتنا. يا ابو النصر، يا ابو النصر، حملتك المسؤولية امام الله، حملتك المسؤولية امام الله. ما بدنا، بدنا الشام، ما بدنا انفاق. بدنا الشام يا ابو النصر، ما بدنا انفاق. تكبير! الله اكبر! تكبير! الله اكبر! يا شيخ الاسلام، يا شيخ يا ابو همام، بدنا الشام، ما بدنا مشرق، بدنا الشام، ما بدنا مشرق. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. بسم الله الرحمن الرحيم، وافضل الصلاة واتم التسليم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، نقرا الايه الكريمة: قفوهم انهم مسؤولون. كل واحد مسؤول. ونحن نحيي الجيش المجاهد في مدينة حلب، نحييهم ونشد على أيديهم، ونطلب من الله النصر والثبات لهم وكل المجاهدين الذين جاهدوا في سوريا، ونرجو من الله عز وجل تكميل المهمة لهذه الجهاد الله سبحانه وتعالى عزنا فيها، والله تعالى أنه ينصرنا على الطغيان ويثبت أقدامنا. ونوجه إلى جميع المجاهدين في الثورة السورية التوجه على مدينة دمشق، التحرير لمدينة دمشق. مدينة دمشق تئن، مدينة دمشق تنتظر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.